السلام عليكم. في الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن تعريفات مصطلح اللغة وعن شوية من نظريات النشأة، ولو ما اتفرجتش عليها هتلاقي الرابط بتاعها في الوصف تحت، اتفرج عليها قبل ما تشوف دي. نيجي بقى لحلقة النهاردة. هو ازاي بقى في علم خاص باللغات؟ يعني بدأ امتى وجه ازاي؟ قبل ما اجاوبك بأكد عليك بس تكون جايب كوباية الشاي في ايدك زي المرة اللي فاتت، يعني يا ريت تكون عامل حسابي معاك في كوباية المرة دي. يلا بينا. علم اللغة هو واحد من أقدم العلوم نشأة في التاريخ تقريبا، لكن ممكن نقول إن هو حسب المعروف عنه ما كانش علم مستقل في البداية، لكن مع تطور العلوم الفلسفية واللاهوتية عند اليونانيين والإغريق والأدب الناتج عنهم، وبعد بداية ظهور الحضارة الرومانية بدأ فلاسفة اليونان وعلمائهم الكبار اللي كانوا عايشين وقتها يهربوا من بطش الرومان ويروحوا لأماكن متفرقة. أهم الأماكن دي كانت بلاد أرام، ودول كان موطنهم وسط وشمالي سوريا والجزء الشمالي الغربي من بلاد ما بين النهرين اللي هي العراق دلوقتي، وكانت مركز للأدب والمعرفة في الشرق. لكن طبعا معارف وعلوم اليونانيين كانت وصلت لحدود أوسع كتير من معارف أهل الشرق. المهم إنه لما فلاسفة اليونان راحوا أرام بدأ الآراميين يتعلموا من اليونانيين ويشربوا منهم علومهم، وبعد شوية وقت اعتنق كتير من الآراميين الديانة المسيحية اللي نزلت في الجزء ده من الأرض، واللي كان وقتها مهيأ وجاهز لاستقبال حدث عظيم زي ده. ولما اعتنقوا المسيحية سموا نفسهم سريانيين، وهي كلمة معناها مسيحيين آراميين، وبدأ كتير منهم يكرسوا حياتهم لدراسة العلوم دي بعد ما كانت لمدة كبيرة بتنتشر على نطاق ضيق جدا. فبدأوا ينقلوا شقين من العلوم، الشق الأول هو علوم الأخلاق والتصوف، وكان أهم مذهب في الشق ده هو المذهب الفيثاغورسي، والشق الثاني هو علوم المنطق وغيره من علوم العقل، وكان على رأس العلماء اللي نقلوا عنهم في الجزء ده أرسطو، وكانوا بينقلوا في الشقين دول الكلام بدون تغيير طالما لا يتصادم مع العقيدة اللي اعتنقوها. لكن لما الكلام بيجي عن الإله كان الكلام بيترجم بما يتفق وتعاليم المسيحية النشأة وقتها، لدرجة انهم صوروا أفلاطون كأنه راهب من الشرق وهب حياته ليعزل عن الناس يبدأ يتفكر فيها في الطباع البشرية من خير وشر، ويتفكر كمان في حقيقة الإله. ونظرتهم دي للأمور كان ليها أهميتها وقيمتها الكبيرة في العلوم اللي خدها عنهم المسلمين بعدها بوقت طويل. ولما ظهر الإسلام كان الناتج العلمي من اندماج العلوم اليونانية الأصل اللي كانت معروفة بأن لها نظم بحث منظمة ومرتبة مع الروح الجديدة اللي نشرها دين الإسلام في الشرقيين اللي أصلا معروف عنهم منهم للأدب والسعي في معرفة الأمور الغير محسوسة وما وراء الطبيعة. العوامل دي لما تلاقت خلت العلماء يعرفوا يصوغوا النظريات بمصطلحات أدق ويرتبوا العلوم ترتيب له أصول وقواعد أكثر دقة عن ذي قبل، وكمان أكثر جمالا عن ما كانت قبل كده. في الوقت ده بدأ يظهر علماء مسلمين ليهم فكر وليهم رأي وليهم وجهات نظر مهمة جدا، زي الفارابي وابن سينا في المشرق وابن باجة وابن طفيل والإمام ابن رشد في المغرب. كانت الأمة الإسلامية في الوقت ده بتصعد وتزدهر، وأوروبا كانت بتعيش عصور مضمحلة وظلمة جدا بسبب جمود الكنيسة ورفضها للعلوم، وكمان بسبب استبداد الحكام. كل أوروبا كان حالها ظلمة جدا ما عدا أسبانيا اللي كان اسمها وقتها الأندلس وكان بيحكمها المسلمين، وكان السفر للأندلس حلم من أحلام أي واحد من سكان أي دولة من دول أوروبا التانية، وكان الهدف الأول من سفرهم للأندلس هو الدراسة وبعده يجي العلاج. وطبعا كانوا بيبقوا منبهرين بالحضارة اللي بيشوفوها لدرجة انهم كانوا بيحاولوا يطولوا مدة اقامتهم فيها لأطول وقت ممكن، وده كان طبيعي لانه اللي عاش في حضارة فيها عدل وحرية وقوانين حاكمة بتدي للناس حقوقها صعب يرجع تاني لدولة من دول اوروبا بحالتها السيئة دي. والكلام ده كان في القرن ال14 ميلادي تقريبا، وممكن نبقى نفرد له حلقة لوحده. المهم انه المكتبات والمدارس الأندلسية شجعت الطلاب دول على انهم ياخدوا العلوم من مصادرها الأصلية بلغتها الأم من النسخ النادرة اللي كانت موجودة في المكتبات، وكان معينهم الأول في فهم الحاجات دي هي شروح وترجمات العرب، خصوصا ملخصات الشرح الصغير لابن رشد اللي كان بيشرح فيه كتب أرسطو. العلم اللي اتعلمه الأوروبيين اللي راحوا الأندلس كان مخزون مهول، وساعدهم لما بدأ سقوط سلطة الكنيسة وسقوط الحكام المستبدين في بناء علوم وحضارة أوروبا مع بداية النهضة العلمية فيها في القرن ال16. فبدأوا يدونوا اللي اتعلموه في الأندلس بس بلغتهم الأم، ويقسموا اللي اتعلموه لفروع مستقلة وعلوم كل علم له مشتقاته وفروعه لوحده. ومن اشهر العلماء اللي عملوا كده كان فرانسيس بيكون، وفي الوقت ده كان الظهور الحقيقي لاول علم مستقل يدرس اللغات، بل ان العلم ده كان واحد من اهم العلوم واكثر العلوم اللي بتجذب انتباه الناس وتثير فضولهم، لانه بيرجع بالفكر لمحاولة الوصول لبدايات البشرية واسرار نشأة الكون من الاساس. علم اللغة لما نشأ كان له اهداف وقواعد واسس، وكل مجموعة من العلماء حطوا له تعريف بطابع مختلف عن غيرهم من وحي ثقافتهم. ايه هي تعريفات علم اللغة؟ بيهتم بايه؟ وليه انشأوه؟ ده اللي هنتكلم عنه الحلقة الجاية ان شاء الله. استنى. رايح فين؟
استعجل كده ليه على المشي؟ اصبر بس، لسه في نقطتين مهمين هقولها. اقعد بس كده، اقعد دقيقه. ايوه بس. قبل الحلقه اللي فاتت ما تنزل كان عدد مشتركي القناه 195، ووصل بعد نزول الحلقه بيوم ل 199، والعداد فضل واقف شويه. فقلت على الصفحه على فيسبوك ان المشترك رقم 200 هقول اسمه في الفيديو ده. فشكرا للصديق احمد الجمل صديق الصفحه ومن الاعضاء المؤسسين ليها. لو انت لسه مش عضو في الصفحه هسيب لك اللينك تحت في الوصف مع لينك الكتاب اللي بيتكلم في نفس موضوع حلقه النهارده وفي مواضيع تانية وبتوسع كبير جدا. دي اول نقطه. النقطه الثانيه اني عاوز انوه اننا بنحاول نخلي المحتوى له وقت وميعاد ثابت. فاولا ادعوا لنا ربنا يعيننا ونعرف نعمل ده، وثانيا اقترحوا الميعاد اللي تحبوا الحلقات تنزل فيه وتوصوا بيوم الجمعه شويه، وبعدين اعملوا لايك للفيديو، دوسوا سبسكرايب او اشتراك، وفرجوا اصحابكم على الحلقه دي والحلقه اللي قبلها، واستنوا الحلقه اللي جايه ان شاء الله عشان نكمل حكايتنا الظريفه دي. السلام عليكم.